واخيرا شريت التقديه. دابا غادي نبارطاجي معكم شنو عندي في هذا ال sac هذا. عرفتوا هذا ال sac تقل عليا الاخوان، ما عندي تقل في البيكالا، وزدت هذا ال sac ديال التقديه عرفتو محني. كما كتعرفوا يعني خاصني نشري التقديه وسط المدينة، وخصني نديها معايا البلاصة فين غادي نبات ولا يعني فين غادي نجلس. عاد خاصني نطيب، يعني ما يمكنش غادي تجلس وسط المدينة وتبقى تطيب، يعني خاصك تخرج خارج المدينة، يعني كتبقى محن بالثقل. شريتها الاخوان جوج خبزات ديال الدار، ها هما جوج خبزات تبارك الله كبار. اما كاين غير الطواجن. دابا شريت مطيشه، شريت بطاطا، واحد الكيلو ديال البطاطا ولا كيلو شوية، شريت البصله. قولوا لي مبروك التقديه، مرحبا بكم تطربوا معايا الطواجن. شريت فلفله والقرعه وخيزو، وشريت واحد الحمى ديال bébé، ها هي الحمى ديال bébé. حاجة واحدة اللي نسيت هي الحامض. صافي ما بغيتش نبقى تندور في ديك السويقه نقلب على الحامض، صافي درت بناقص وزدت حالي. الحامض ماشي مشكل. ايوا هذه هي التقديه اللي تقدينا الاخوان بعد معاناة ديال الطريق والخبز ال sec مع الطون. دابا حنا تقدينا، غنبرعوكم دابا بالطواجن. نعم سيدي، ومرحبا بكم تاكلوا معنا الطواجن.